السلام عليكم البنات، اليوم جيت وجيتكم بقصة جديدة. واول حاجة كنقول لكم لاول مرة كتشوف القناة ديالي، المرجو الضغط على زر like وزر subscribe وزر الاشتراك باش يوصلكم الجديد ديالي. المهم انا زينة، كنت كنعيش في البادية مع والديا، انا الوحيدة اللي كاينه عند والديا. واحد النهار واحد الفاجعة غتجينا في الدار، اللي ماما والوالد ديالي غيكونوا غاديين في الطوبيس، ولكن غيدخل فيهم واحد الرموك. المهم قدر الله ما شاء فعل، توفات لي الام ديالي والاب ديالي. ديك الساعات غتنقلب حياتي راسا على عقب، غنمشي نعيش مع جداتي. المهم بقيت جالسة مع جداتي مسكينه كبراتني، بقيت جالسة معاها. وانتم عارفين العروبية الشقا الخبيز وتنوضي بكري وتماره الكحله. هزيت الحمل وانا باقا صغيرة. المهم كلشي كنديرو كلشي، وما كنتش كنقرا، نتوما عارفين البعد وداكشي ما كاينش فين تقراي، واصلا ما كاينش اللي قابل جداتي، يعني ضروري خصني نجلس معاها بحكم هي مرا كبيرة مسكينه ما تقدر دير بزاف ديال الحوايج. المهم واحد النهار اللي غنتلاقى مع واحد السيد غير صدفة بحال هكا، جا عند شي ناس قراب لينا، جا هو من المدينة. بقى كيشوف فيا وكنشوف فيه بحال عجبته. دازت الوقت عاوتاني تلاقينا حدا الحانوت، قال لي عافاك بغيت نمرتك وهادي، عطيتو النمرة. مشيت للدار بقينا على اتصال، هو رجع للمدينة وانا خلاص راه ساكنة في البادية. بقينا كنهضروا داكشي. المهم كنا عايشين قصة حب زوينة، كيدوي معايا يعني في وقت الفراغ ديالو. المهم ديما كيصيفط ليا. واحد النهار وانا نقول له شوف ولد الناس، حنا راه ما يمكنش نبقاو في التليفون، خصنا نتجمعوا الا كنتي باغي ولا كلها يشد طريقو. قال لي لا انا باغي، انا ناوي كل حلال، انا من نهار شفتك وما حيتيش ليا من عينيا. صافي داكشي اللي كان، جا خطبني عند جداتي، تفاهموا معاها وداكشي. جا هو والاب ديالو والام ديالو. جداتي قالت لهم الا كنتو غتفرحوها يا تبارك الله، الا كنتو غتكرفسوها عافاكم غير خليوها حدايا. قالوا لها لا كوني هانيه. صافي مشيت. المهم صافي قبلنا وداكشي. المهم بديت كنوجد غير شي توجاد قليل، حيت حنا درنا معاهم عندي غير l'acte صافي وغنمشي، غندير غير واحد الحنينيه صافي وغنمشي. حيت بحكم جداتي مسكينه ما عندهاش باش دير ليا، ومسكينه على قد الحال. صافي داكشي اللي كان، مشيت وعشت معاه، بقيت عايشه انا وياه والام ديالو وخوه، كاين خوه. المهم راجلي كيمشي للخدمة، كيغيب من الصباح حتى العشية يوميا، كيجي كيلقاني موجده له الماء، كنغسل له رجليه، كيلقاني المهم قايمة بالواجب، موجده له الماكلة، كناكلو كنجلسو حتى كيوصل العشاء، وعاوتاني كنطيب العشاء. كل نهار نفس الروتين. حتى واحد النهار اللي غتوقع واحد الكارثة عظمى. واحد النهار قال لي راجلي انا راه غنجي للغدا. صافي وجدت الغدا، بقيت كنتسنى شوية وهو يتصل بيا، قال لي شوفي انا راه ما نقدرش نخرج حيت راه خرجت لي شي حاجة في الخدمة ما نقدرش نخرج. قال لي يعني غير تغداو انا راه ما غنجيش. مشيت عند عجوزتي قلت لها خالتي واش بغيتي نتغداو دابا؟ قالت لي علاه فينا هو محمد، حيت راجلي سميتو محمد. قلت لها محمد راه ما غيجيش، قال لك خرجت لي شي حاجة في الخدمة. قالت لي ومني هكذاك انا غنمشي للحمام واحد الساعة ولا ساعتين عاد نجي نتغداو. قلت لها وعافاك خالتي ما تعطليش. قالت لي صافي. مشات عند شيخي وقالتها لي، قالت لي شوف انت غير سير فين باغي تمشي، حدا كيمشي يجلس حدا واحد الناس الكبار في القهوة. قالت لي حتى واحد الساعتين وجي باش نتغداو. قال لها صافي واخا مفهوم. صافي مشاو. بقيت انا جالسة في بيتي، وانا المهم كنقفل بيتي كنسدو، ولكن ما كنسدوش بالساروت ولا شي حاجة. بقيت لابسه واحد التيشيرت وواحد الشورت حيت في بيتي، وبحكم كانت الحرارة حتى كنكون خارجه عاد كنزيد عليا بيجامه طويلة. المهم داك النهار جاي لوسي اللي هو خو راجلي، جاي محيح وكيغوت وردة وكيغوت كيغوت. انا نخرج عنده قلت له مالك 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 شنو بيك مالك، انا اللي كنستاهلك خويا ما كيستاهلك. والسيد مقرقب في واحد الحالة هستيريه. بقيت كنشوف وانا نمشي دغيا دخلت لبيتي وانا نقفلو. المهم ما سديتوش بالساروت حيت انا ما كنسدش الباب بالساروت. بقينا واحد شوية هو يجي وهو يدفع عليا الباب، قال لي انا اللي كنستاهلك. كنقول له الله يهديك الله يهديك. كيقول لي انا اللي كنبغيك وانا هو راه ما كيبغيكش. قلت ليه شوف حنا انا وياه راه عشنا قصة حب وكنبغيه وكيبغيني وتزوجنا عن حب. قال لي لا انا اللي باغيك وانا اللي كنستاهلك. المهم السيد في واحد الحالة ما نعاودش ليكم، وهو يحيد السروال وهو يجي تقرب مني، كندفع فيه والو، مشد لي يديا واحد الحالة ما نعاودش ليكم. المهم وهذا الشيء كيديرو وكندير التليفون وكيسجل ليا فيديو. دابا راه عندي 33 عام، شوفوا دابا 8 سنين ديال الزواج اللي دازت، وباقي السيد كيهددني بداك الفيديو، كيقول لي الا ما درتي معايا ودرتي ودرتي غادي نلوحو لخويا وغادي تطلقي، وانا ما باغاش نطلق حيت انا عارفه دابا الا رجعت عند جداتي مسكينه ما كاين كي ندير، ومرا مطلقه في البادية كيشوها ما يبقاو يحملوك ما يقبلوك. ودابا انا اللي قال لي كنديرو حيت كيهددني بالفيديو، واللي شحال دابا 8 سنين هادي وعلى علاقة معاه. يعني دابا انا ما بقيتش عارفه ما ندير، ضغط ظهرت بيا الدنيا. عافاكم كنترجاكم باش تنصحوني في les commentaires، والنصيحة ديالكم غادي ندير بها، حيت انا ما بغيتش نطلق من راجلي. انا هاد الشيء طرا ليا بزز مني، وكنتمنى من الله يسمح ليا. انا ما خنتش راجلي، هو اللي تعدى عليا، خوه اللي تعدى عليا. المهم هذه هي القصة. انا التجأت لقصتي مع سومه باش تعطيوني عافاكم النصائح ديالكم، النصائح في les commentaires. المهم كنشكركم بزاف بزاف.